ست ام احمد. ايوه معاكي يا غاليه يا حبيبتي. صباحك هنا يا بن شطين، وميه عندكم ساقعه صح؟ عندنا ثلج يا غاليه ثلج. خدي لك شويه شوربه من دول. يا غاليه حب، بحبك حب يا غاليه، كل الناس بتقول لي انت شبه غاليه. يا لهوي، انا طول. انت بتقولي ده انت عسل يا غاليه، بس الاسبوع بتاعك بقى دوت يا غاليه. يا ريتك كنت جيتي. يا ريت، ده انا بعمل بقى السبوع بقى لحبايبي، انا اللي بعمل لهم السبوع وبدق الهون وبقول كلام احلى كلام. كنت عايزه غاليه حبيبتي تبقى معايا. طب ما تقولي لنا بقين كده من الحلوين اللي بتقولهم في السبوع. بقين؟ اقول لك عايزه تسمعي من الاول فين يا غاليه، وانا اسمعك الكلام الحلو بتاع الحلوين اللي يجي منك. حلو اللي يجي مني حلو. طب هقول لك، بصي مرات ابني حامل وهتولد، اول فرحتي صلاه النبي، ومراته هتولد، وهعمل له السبوع يا غاليه، وهبعته لك على الايميل بتاعك ان شاء الله تعملي لاولادك يا رب. بص يا غاليه، الاولى بسم الله، والثانيه أيوة بسم الله، والثالثه رأوس محمد ابن عبد الله. الله واحد ملهوش تاني، اثنين يكفينا شر الدين، ثلاثه يكفينا شر الشماته، الله اربعه بنور النبي محمد عليه الصلاه والسلام، الله اكبر، خمسه في عين كل اللي دخل ولا صلاش على النبي الصلاة والسلام، ربنا يخلي ستك منا ويديها البركة. يا غالية يا عسل، تسلمي وتعيشي. إن شاء الله تعملي لأولادك، وأعمل لأولادي يا رب، ويسعدني بناتي يا رب، ويخليني صبياني، ويخليني صبيانك يا غالية يا رب، يا أميرة يا غالية. تسلميلي بقى يا غالية، تسلميلي، وجميلة وبتتكلمي كلام حلو، وبتحنني قلب الواحدة على جوزها وتخلي قلبها عليه. وانا عايزة اقول لك بقى على حاجة يا غالية. قولي. عايزة اقول لك على حاجة تقوليها لحبايبي. قولي لهم ايه؟ مفيش حد يبص للي احسن منه، بصي للي اقل منك واحمدي ربنا على اللي انت فيه. ولو نفسك في حاجة قولي يا رب اجعلني من الصابرين. يا رب. وربنا هينولها لك، قولي امين. امين. هتيجي بقى اسبوع مرات ابني يا غاليه ولا مش هتيجي؟ ان شاء الله اجيلك يا رب، ان شاء الله اجيلك واجيب لك معايا بصي كل حبايبي. يا اختي انا عايزاكي تيجي عشان هجيب لك المغاث من عندنا، من عند الراجل من اسكندريه، من عند ابو العباس. ان شاء الله بامر الله. شلها يا ابو العباس. شلها يا ابو العباس. الله اكبر عليك وعلى حبايبك يا غاليه يا عسل. تسلمي يا حبيبتي، شرفتينا. الف سلامه يا ست الحبايب.